انا je suis résidente في l'ECMD. C'est tout d'abord une école، شغل داخله كاينه une école و une cité universitaire. كاين vraiment des lois، ما على باليش si c'est des lois régies par le ministère de la santé ولا ما على باليش. كاين vraiment قوانين اللي راهم يطبقوهم علينا، كينو اللي راهم يحسوا، شغل يحسونا بلي رانا قاصرات، vrai قاصرات. Couvre-feu تاعنا على 17h30، 17h30 c'est le maximum. مور 17h30 conseil discipline، ما تقدريش مور conseil discipline ما يعطوكش خدمه في la santé، ينحولك ال poste تاعك مور 17h30. تسمى كي تدخلي مور 17h30، وحنا parfois on est obligé نروحو للسبيطار باش نديرو les stages تاعنا وما نوصلوش العشيه. كي ما توصليش وتجوستيفيي روحك alors que t'as pas à justifier قدام l'agent، يجي عندك l'agent باسم الابويه يقول لك انت بنتي ولازم انا نحافظ عليك. ما تحافظش عليا، je suis majeure، مانيش قاصره وعندي بابا وانت بالك عندك ولادك، ما تقدرش تحافظ عليا. Par exemple حنا في la cité universitaire, ben chaque soir on a des maîtresses d'internat اللي يجوا يقلبوا على les absences. ما عندناش ال droit نخرجوا من la cité universitaire في السمانه، وكي تحبي تروحي week-end لازم تكتبي اسمك.